من لجأ إليكم يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. خان الزمان بنا فيا خان الزمان بنا فشتتنا كما خانت بصخر خان الزمان بنا فشتتنا كما خانت بنو صخر ببيعة مسلمين لم أنسه بين العدا وجبينه كالبدر في ليل العجاج مظلم أفتديه من بطل مهيب انسطع لف الجموع مؤخرا بمقدمي شهم نمت إلى البسالة هاشم والشبل للأسد المجرب ينتمي حتى إذا ما أذخنوه بالضباع ضربان وفي وسط الحفيرة قد رمي جاءوا إلى ابن زياد فيه فمذرأ للقصر قد وافاه غير مسلم قال اصعدوا للقصر وارموا جسمه ومن الوريدين اخضبوه بالدم صعدوا به إلى القصر وهو مكبل تجري دماه من الجوارح والفم قتلوه ظامئ لم يبل فؤاده أفديه من ظام الحشاء متضرم دفعوه من على الطمار إلى الثرى فتكسرت منه حنايا الأعظم يا مسلم يا مسلم وين ذاك اليوم عباس يا مسلم وين ذاك اليوم عباس يجيك بشيمته ومفرع الراس ويشوفك يا مصابك نذل الأرجاس الأرجاس وهو يتمن القصر فوق الوطير يا مسلم وين ذاك اليوم عمك يجيك يعاينك غارج بدمك
وحيد وما حد من الناس يماك، غريب بهالبلد مالك تجي. إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا آل بيت محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. عندما بايع الناس مسلما عليه السلام وقد بلغ عددهم 18,000، ولكن ما إن دخل ابن زياد الكوفة وهددهم بالقتل انفضوا عن مسلم سلام الله عليه، وبقي وحيدا غريبا ليس معه أحد يدله على الطريق. خرج من باب المسجد وأخذ يسير في أزقة الكوفة ولا يدري إلى أين يذهب، حتى وصل إلى باب دار امرأة يقال لها طوعة، فرآها مسلم فسلم عليها، ردت عليه السلام فقال اسقني فسقته، ودخلت إلى بيتها وخرجت فرأت مسلما جالسا على باب دارها. قالت يا عبد الله ألم تشرب الماء؟ قال بلى. فقالت له اذهب إلى أهلك، فسكت مسلم ثم أعادت القول مرة ثانية، فسكت مسلم فقالت له أصلحك الله لا يصلح لك الجلوس على باب داري. قال يا أمة الله ما لي في هذا المصر أهل ولا عشيرة، فهل لك أجر ومعروف أن تضيفيني سواد هذه الليلة، ولعلي مكافأتك بعد هذا اليوم. قالت ومن أنت؟ قال أنا سفير الحسين وابن عمه، أنا مسلم بن عقيل. أخذت تنادي ومسلمة أيوا سيدا يجي الليلها وعين مستديرة، أنا لا العين دي ولا عشيرة، غريبي وعمامي بغير ديرة، ومثل حيرتي ما أجرت حيرة، أنا مسلم الفاجد نصيرة، جات لي العفيفة وأسجتها الماء، وقالت قوم شيل وقعدتك هاي، لا تقعد يا روحي وماي عيناي قوم روح الهلك جاهلك ويا. هذا وكان مسلم سلام الله عليه في بيت طوعة، وقبيل الفجر جاءت إليه بماء ليتوضأ به قائلا يا مولاي ما رأيتك رقدت البارحة، لأنه قضى تلك الليل قائما وقاعدا راكعا وساجدا يصلي. فقال لها اعلمي أني رقدت رقده، فرأيت في منامي عمي أمير المؤمنين عليه السلام وهو يقول الوحى الوحى العجل العجل، وما أظن إلا أنه آخر أيامي من الدنيا. فتوضأ سلام الله عليه وصلى صلاة الفجر، وبينما كان مشغولا بدعائه
إذ سمع وقع حوافر الخيول وأصوات الرجال، فعرف أنه قد أتي إليه فعجل في دعائه، ثم لبس لامة حربه وقال: يا نفس اخرجي إلى الموت الذي ليس له محيص. فقالت له المرأة: أي طوعة سيدي، أراك تتأهب للموت. قال: نعم، لا بد لي من الموت، وأنت قد أديت ما عليك من البر والإحسان، وأخذت نصيبك من شفاعة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فاقتحموا عليه الدار وهم 300 وقيل 70 فارسا وراجلا، فخاف مسلم أن يحرقوا عليه الدار، فخرج وشد عليهم حتى أخرجهم من الدار، ثم عادوا عليه فحمل عليهم يقاتلهم حتى قتل منهم 41 رجلا. وكان من قوته أنه يأخذ الرجل بيده فيرمي به فوق البيوت. وبعدما أكثر القتلى فيهم طلب قائد الجيش محمد بن الأشعث النجدة من عبيد الله بن زياد قائلا: ادركني بالخيل والرجال. فأنفذ ابن زياد يقول: ثكلتك أمك وعدموك قومك، رجل واحد يقتل منكم هذه المقتلة العظيمة، فكيف لو أرسلتك إلى من هو أشد منه بأسا، ويعني بذلك المولى أبي عبد الله. فأرسل إليه ابن الأشعث يقول: تظن أنك أرسلتني إلى بقال من بقاقلة الكوفة أو إلى جرمقاء من جرامقة الحيرة، وإنما وجهتني إلى بطل همام وشجاع ضرغام من آل خير الأنام. فأرسل إليه بالعساكر وقال: اعطه الأمان، فإنك لا تقدر عليه إلا به. هذا وقد أثخن مسلم بالجراح، لأنه محتوشوه من كل جانب ومكان. ففرقة ترميه من أعالي السطوح بالنار والحجارة، وأخرى ترميه بالسيوف، وأخرى بالرماح، وأخرى بالسهام. وكان قد اشتبك مسلم سلام الله عليه مع بكر بن حمران، فضربه بكر على فمه الطاهر فقطع شفته العليا: أيوة مسلم. فقال له ابن الأشعث: لك الأمان يا مسلم، لا تقتل نفسك. فقال: أي أمان للغدرة الفجرة، وأقبل يقاتلهم وهو يقول: أقسمت لا أقتل إلا حرة، وإن رأيت الموت شيئا نكره، كل امرئ يوما ملاق شره، أخاف أن أخدع أو أغر. وكان سلام الله عليه أدخن بالجراح حتى عجز عن القتال، فأسند ظهره إلى جنب جدار، فضربوه بالسهام والأحجار، فقال: ما لكم ترمونني بالأحجار كما ترمى الكفار، وأنا من أهل بيت النبي الأبرار، ألا ترعون رسول الله في عترته؟ وعند ذلك ضربه رجل من خلفه فخر إلى الأرض، فتكاثروا عليه فأمكنهم من نفسه، وقيل قد حفروا له حفيرة. هذا وطوعا تنظر إليه
تقول له وين الذي يوصل بهالحين الأرض المدينة ويخبر حسين مسلم وحيد وما له معين ودارت عليه القيام صابين كتفاه وظل يدير العين. ثم بعد ذلك جاءوا بمسلم سلام الله عليه أسيرا إلى عبيد الله بن زياد، وعندما وصل إلى باب القصر وكان في غاية الظمأ وإذا بقلة فيها ماء موضوعة على باب القصر، فقال مسلم اسقوني من هذا الماء. فقال له مسلم الباهلي أتراها ما أبردها؟ لا والله لا تذوق منها قطرة أبدا حتى تذوق الحميم في نار جهنم. فقال له عليه السلام لأمك الثكل ما أجفاك وأفضك وأقسى قلبك، أنت يا ابن الباهل أولى بالحميم والخلود في نار جهنم مني. ثم جلس متساندا إلى الحائط، فبعث عمرو بن حريث غلاما له فجاء بقلة عليها منديل وقدح وصب فيه ماء باردا ليشرب مسلم، فأخذ يشرب فامتلأ القدح دماه فلم يقدر أن يشرب، ففعل ذلك ثلاثة، فلما أراد في المرة الثالثة أن يشرب سقطت ثناياه في القدح. قال الحمد لله لو كان لي من الرزق المقسوم إلى شرب. بعد هذا أمر ابن زياد بإدخاله، ولما دخل لم يسلم عليه بالأمرة، فقال غلام لابن زياد لم لا تسلم على الأمير؟ قال اسكت ويحك والله ما هو لي بأمير. فقال ابن زياد لا عليك، سلمت أم لم تسلم فإنك مقتول هذا اليوم. فقال له مسلم إن قتلتني فلقد قتلت من هو شر من هو خير مني. فقال له ابن زياد قتلني الله إن لم أقتلك قتلة لم يقتلها أحد في الإسلام. فقال له مسلم أما إنك أحق أن تحدث في الإسلام ما لم يكن، وإنك لا تدع سوء القتلة وقبح المثلة وخبث السريرة والأم الغلبة، وأنا أرجو الله أن يرزقني الشهادة على يد شر بريته. فقال ابن زياد لعمري لتقتلن هذا والناس قد اجتمعوا حول القصر، فمنهم من يقول بأن مسلم مقتول لا محالة، ومنهم من يقول بأنه يساق إلى الشام، ومنهم من يقول بأنه يحبس حتى يأتي الخبر من يزيد. فبينما هم كذلك وإذا بمسلم قد صعدوا به إلى أعلى القصر وهو مضخم بالجراح قد نزف دمه والعطش قد أمضى به. هذا وبكر بن حمران شاهرا سيفه، أي عندما رأى ذلك مسلم طلب منه ليصلي ركعتين، قال له صلي ما شئت،
ثم صلى ركعتين وتوجه نحو المدينة. صاح السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا حبيبي يا حسين، السلام عليك يا ابن رسول الله. فقدمه اللعين إلى القتل، ضرب عنقه بالسيف حتى ألقى بجثته من أعلى القصر، ثم تبعها برأسه الشريف. أين المنادي ومسلمان، أين المنادي وسيدا، أين المنادي وشهيدا. هذا وبينما حط رحل الحسين عليه السلام في زرود، وإذا برجلين قدما من الكوفة. سألهما الحسين كيف خلفتم الكوفة؟ قالا ما خرجنا منها إلا وجثة مسلم وهاني تسحبان بالحبال. عند ذلك استرجع الحسين وبكى بكاء شديدا، وتوجه إلى الخيمة. أخذ يتخطى الأطفال طفلة طفلة حتى وصل إلى حميدة يتيمة مسلم، كان لها من العمر 8 سنوات. قبلها أجلسها في حجره، ظل يمسح على رأسها. استغربت هذه الطفلة، قالت عم يا حسين ما عهدتك تعمل هذا العمل، أفهل أصيب والدي بمكروه؟ قال لها حبيبتي حميد أنا أبوك وبناتي أخواتك. تقول أبو يا أبو يا أبو يا عم ايش كثر بي حلوة الليالي الليالي، عزيز وفرقته تصعب الوالي. اعلبوي اعلبوي اللي جم قلبي وتاه بالي، بجيتك هاي وبنجدك علي. قل اعلبوي انخمايش قلبي وهلت العين، يا عم وباليتم حسيت يا حسين. علايم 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 بينت لي بوجهك اثنين، الحزن ودموعك تجري سويا. غدا يمسح دمعايا ومحن ضلعايا، وابو كان يقلها ويهل دمعا. يا عم النوح دلالي صدعه بطل البجا وهودي ولا تنوحي. شبكها حسين يمسح الدمعات بيده، وابو انا صرت لك يا حميده. شافت والدك صارت بعيده، تقول له يا عمي ابوي وانا اخبار عنا ما تجينا، من زمان ما بين علينا مبين ابوي وجاتلينا. قل له يا عم شي صبر المشتاق
لو فارق أحبابه وش يصبر المجروح لو طالب غيابه. أنا أزهر وتاني قلبي مجروح بعذابه ليش الغياب وشنو أسبابه يا عمي يا عمي. تمساح على راسي وتناظرني بعينك عمي أشوفك تقعد تقوم بحنينك انظر بحسرة شابح عين لوينك عمي أشوف الحزن باين على عينك. تقول ولي عام لا يا أما انتظر ترجع ولي عام اللي يخصني سايلة دموعه ولي عام اللي قاعد يبكي ولي عام مسح راسي وصحت راح من يديه يا مسح راسي وصحت راح يا من داي يا